لون البشرة على نفس لوننا؟ على نفس اللون. حلو. طيب الحواجب هنعمل فيها حاجة ولا هي مجرد ان احنا نسرحها بالماسكارا؟ يعني ممكن تسرحي بالماسكارا الحواجب الشفافة وهي مجرد شعرات كده. طيب اوكي. العين هنعمل الرسمة المفتوحة اللي شفتيها؟ ها، الخدود بتحبيها بارزة ولا بتحبيها عاملة ازاي؟ لا انا مبحبوش متحدد، يعني كونتور اكتر. طيب كويس. الشفايف على نفس الرسمة ولا هنكبر سنة من فوق؟ ممتاز. في اي حاجة بتضايقك عايزاني اخد بالي منها؟ يعني ممكن مثلا الكونسيلر تحت العين لما باجي احطه ما بحبش اطلع لحد لفوق عشان بيعمل خطوط كتير. عندي عشان الانتفاخ اللي موجود. ماشي. الرموش بتحبيها تقيلة ولا وسط ولا خفيفة؟ يعني ممكن وسط، يعني تكون مظبوطة شوية. ممتاز ممتاز. في حاجة تانية عايزاني اخلي بالي منها؟ هنشتغل على نفس تون البشرة بالظبط. اوكي يلا ريدي.